او بدا البرنامج. الاستاذ الضخم فين اخي؟ انا bro فين؟ خويا عييت والله الا عييت باش غندخل، عرفتي؟ يلاه ارتاحيت دابا شويه. كي داز الصبليون؟ كي داز؟ C'était bien, la vérité، داز كلشي مزيان sans faute. دابا ça fait plaisir اسيدي. شوف فاش كتشوف فين هما الراب المغربي اليوم، المنافسين؟ كتبان لك génération اللي تزادت وكبرات في السيديات، donc offline. جينا حنايا، جينا في l'époque ديال يوتيوب، donc génération كبرات وترعرعات في يوتيوب. Après جيتو نتوما ورانا، génération اللي digital. Digital، في streaming، في les plateformes. الانترنت. Je pense il est temps باش تجي une génération اللي غتكبر في التلفازه، وانا جاي عندك باش انا وياك نلقاو ماشي la star، نلقاو la génération اللي غتهز المشعل وغتكمل معانا. Mais بغيت شي واحد اللي يعاوننا في ال crédibilité هاد step هذا بالذات. عندي، غنعيطوا ليه دابا. لما نعيطو؟ شكون فيهم؟ انت تشوف. نكبر راسي. اجمال. اش كاين؟ مجموعين بجوجكم نتوما هكا. جيت عند الاستاذ طه حيت عندنا واحد ال mission، غادي نقلبوا على الدراري من جميع البلايص، من كاع المناطق، من كاع الجهات. بغينا تكون شوية la diversité، وصراحة ما تنقلبوش غير على واحد وما تنقلبوش على جوج، تنقلبوا على génération كامله. الراب دخل تقريبا في كاع شحال البلايص بيهم؟ فين شحال يقدر الناس يدخل تاع الا التلفازه، que ce soit انا ولا ديزي، on était obligé باش ندوزو حنايا نقلبوا على التلفازه، وحنا نقلبوا على les radios، وحنا نقلبوا على les passages. J'ai l'impression que c'est un truc qui fait l'inverse. C'est-à-dire que التلفازه اللي كتمشي عند الدراري. انا واحد، شنو بغا؟ شنو خصني ندير الدراري؟ واش الطريق عندنا؟ Let's go والله. شوفوا قناة شريك، صافي، شوف لك طريق سلامه. يتوب يتوب يتوب. عثمان هو membre من ال groupe légendaire في الراب المغربي اللي هو اش كاين، groupe اللي مثل المغرب في احسن صوره في العالم وشحال هادي. وثاني حاجه، انسان اللي عنده expérience كبيرة في la radio، التقنيات ديال التواصل عنده عنده. كبيرة بزاف. وثالث حاجة اللي هي مهمة بزاف، انه باقي مbranché وباقي عنده contact مع les jeunes ومتبع شنو واقع في la scène. ديزي كيهضر بجديه، جدي في كل شيء. دابا كيعزلوا بنادم. راب français ما دراري، ولكن اسمح لي، شوف، خص بنادم يفهم واحد القضيه، راه كنشوفك قبل ما نسمعك، ما يمكنش تperformer ليا بسروال النعاس اصاحبي. اما متفقش. Clash. قتنا حرام ماشي حلال، دم عروقي كانت ماشي قليل، عندنا الضوء. واعر. جميل. خلعني بلا ما يغوت. C'est fort, mais ce qui est plus fort. هذا عنده histoire شويه. ديزي يدرس الله تعالى. OK. كان كيخدم في الفلاحه. الحاج وتقول لي خدام في الفلاحة وجاي لل compétition rap، انا je suis curieux de voir. صراحة بغيت نعرف، بغيت نشوف واش بغا يدير. هذا هو اصغر واحد فيهم واقيلا. بدر الدين. 18 عام. صابر. انا بغيت نشوف خونا من النص غيدير. يقدر يلعب معاه، يقدر كيدي في يلعب. الموتشو هذاك اللي داك الضرب. Parce que ال problème في هادشي كامل، عندنا صراحة ce qui me dérange هو هاد العرام ديال الدراري وجوج بنات. واش غادي نjugerيوهم بنفس المعايير اللي غنjugerيو بهم الدراري ولا ولا غادي نتعاطفوا معاهم؟ نjugerيوهم على اساس انهم دريات؟ انا كنقول بحال بحال. No merci. اصدقاء، اش بان لكم في امستردام؟ انا فهمت البعض، امستردام، واش عايش في امستردام ولا كيفاش؟ ولا وتسلاو عايش في امستردام، جا من تما. جا على ال concours. لا ود ال concours. انا عجبني هاد اللعيبه. اه quand même. كان قادر يدير concours ليه. بالنسبة لي هاد عبد الحميد. طوطو ما كيهضرش بزاف. الدري يعني âgé شويه. فكرني في الراب ديال ولاد الحي القديم الكلاسيكي، ذاك le son ديال كازا. بولفار 2003. كازاوي، فهمتي، باطوار. بحال كنقلبوا على la pépite rare ديال الراب المغربي، داك le rappeur ولا la rappeuse qui va se décaler، اللي فيها شي حاجة spéciale اللي خارجه شي شوية على هذا. جا مشاو جا باش يدير petite sélection ويجيب دوك الناس. كيقلبوا على شي واحد يكون في شكال على الناس اخرين، يكون عنده style ديالو، caractère ديالو. اشهار الا ما تحمقنيش. اش بان لك ابو روحتان دابا؟ غادي هذاك ال méthode اللي كنت قلت لك ديال الزبنه من دوك freestyle اللي كاين. فهمت. دابا بدا كيختاروا، ما كاينش اللي تيدرس، فهمتي؟ زعما لا كيجاجي بصح ما تجيلوش في السروال النعاس. واه، mais الدراري اخرين شاد. المهم ما كدويش بزاف، ديزي دروس هو اللي لاعب الدور كما ينبغي حتى لدابا. راه خصك bro ما ديرش الفرزيات. وياه، وعاود اخذ داك الشيء جدية. راه الناس اصاحبي، راه اخر ما جي من امستردام، اخر فلاح، شنو قال اخر؟ شنو والبنات واش غيعاملوهم فحال قال لي ما نعاونوهم بحال بحال. يعني كيسول واش غنديرو هكا ولا غنديرو هكا، ماشي زعما ضارب دنيا، زعما ماشي ما مسوقش. شوفوا مسوق. اش بان لكم هاد الشات في هاد الدخلة هادي؟ باقي ما شفناش حتى المنافسين. يلاه شفنا ديزي دروس وعثمان وطه الكراندي طه. اش بان لكم في هاد الدخلة؟ واش زعما شي ناضي ولا؟ ورايبي جميله، ها رايبي وطونيك، هادو اللي كتوحش لهم، رايبي وطونيك احسن plan. ديروا ديك اللعيبة live راه ماشي مزربه هادي ال maximum. دابا كاين الاشهارات اصاحبي، ما كيما يتقال، باقي ما عطاونا والو. ان شاء الله عطاونا ديك الدخلة كيفاش كيدويو وداك الشيء. دابا كيفاش غيعرفوا على المشاهدين واحد بواحد ولا غيجيبوهم بوم؟ وفي داك الفوطو في الاخر راه كاينه بنت واحد، mais دابا راه بينو جوج البنات. وكيفاش واش غيقصيو صبار، واش غيقصيو كل مرة حلقة وحده؟ راه غيقسموه، فهمتي؟ اول تام تلام تلام تام عودنا. السلام عليكم، واش واجدين؟ OK، معكم دي جي كين، وغادي نستقبلوا اول jury ديالنا هاد الليلة. جانا مدينة مكناس، مدينة اللي عطات بزاف الراب المغربي. هو animateur في la radio، il fait partie du groupe légendaire اش كاين. ديروا صداع العثمان. كلنا مغاربة، اش كاين قدام عيداوي دابا رانا عيدان. les candidats تبارك الله غادي يكونوا في الموعد وغادي يدوزوا الخدمة ديالهم، و j'espère que ça va être bon ان شاء الله. معكم الكازا بن جدية، l'artiste اللي مبلبل هاد الايامات. اسمع اسمع اسمع. معكم لو نص الحلقة باقا ما شفنا ترى. avis personnel، انا في جامشو باش نريبيري tendance جديد. Mais plus sérieusement، انا في جامشو باش نقربوا الراب المغربي للعائلات. طايا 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 هذاك plan. جانا من كازا بالمدون AKA مستر كازافونيا. ديروا الصداع ديزي درو. اللي كنكون مع العشرين. اي واحد عنده حلم باش انه يحقق شي حاجة بالراب وعزيز عليه و passionné، يقدر يطلع فوق la scène ويورينا شنو عنده. الا كان مزيان غادي يدوز، الا ما كانش السلام عليكم، مرحبا بكم معنا ومرحبا بنا عندكم اليوم في جام شو. حنا اليوم في la scène ديال les auditions. Audition. ايوا شادي دير حافظ بعدا ما بصراحة حافظ موجد، كنتسنى غير فوقاش نطلع فوق la scène. ان شاء الله. ضروري شوية ديال stress ضروري، ولكن كلشي غيدوز مزيان ان شاء الله. كيدير هكا بيدو الى مستريسي. جيت لهنايا على قبل حاجة وحده، هو نوصل لابعد نقطة ممكنة في هاد ال compétition. غنتقاتل على راسي، على الناس اللي دايرين بيا، وغنتقاتل على زيزار. DJ K. عنده دبدو. ديزي، ça va؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظك. donc الدراري راه كاينين واجدين، كيتسناو غير امتى يطلعوا. donc نبداو مع المشارك Let's الاول go. اللي هو نزار. Let's go نزار، let's go نزار. السلام. طالع بالدبدو. السلام. هو ودبدوبو. زيزار، زيزار، تقدر تقول له زيزار. OK، les deux زار. واش نزار؟ ضروري. مريبيتي، ال texte ناضي؟ امور مضبوط. كرينتا كاينه؟ كلشي كاين. كلشي مضبوط. كلشي l'histoire موجود. ديال ديك ال plan بغيت نعرف شنو هي. برش. أنا هو زيزار، جيت نعاود لكم قصة صاحبي نزار. نبداو بعلاقته مع الراب. الراب c'est mon oxygène، حياة بلا به ما عندهاش معنى، هو اللي كيخليني نعبر شكون هو النزار. باقي ما تفارق مع الدبدوب. الاستوديو الطفوله. هو احسن بلاصة عندي، فيه كتولد افكار جديده، فيه كنقدر نخرج كاع داكشي اللي عندي. باقا الطريق طويلة، خد ليك انت شي طريق قزمة، كل يدير كي باغي، كل حر في طريقو تراساها باغي. دائما كرابي على داكشي اللي كنحس به، داكشي اللي كيحسوا به الناس اللي دايرين بيا. حاجة أخرى، نزار عزيز عليه العمل الجمعوي التطوعي. الدراري ديال الاصلاحية اللي كنمشي عندهم كل سيمانه، كنحاول نوصل لهم من خلال les workshops ان الراب ماشي مجرد تتابع كلمات، هو وسيلة باش تخرج من ظلمات الحياه. بصراحة ملي كنمشي عندهم كنحس بطاقة ايجابيه. العائلة ديال نزار حتى أنا كنعرفهم، متفاهمين وديما كيدعموه. الوالدة ديالي هي كلشي في حياتي، كنحس بالراحة اكثر ملي كتسيبورتيني في هادشي اللي كنبغي. انا ولدي عجبني بزاف هادشي اللي كيدير وانا فرحانة به، خاصة انه قادر انه يوفق بين الدراسة والموسيقى. طبعا انا تنامن بالقدرات ديالك بشكل كبير، مرة مرة فاش نعيط لك تنقول لك اجي جي مزكني شويه. علاش كتقول بين كنت؟ اوبا، OK، تصنت. كطيح في شي مشكل كتعيط au secours. المهم، علاقتي بنزار مازال غادي تكتشفوها prime من ورا prime. دراري شوف، دابا انا نقول لكم لان، نتوما قولوا الدن، نقول لكم مرام، قولوا الدن. حفظنا. لان، مرام، دي جي ياي. Drop the beat. اللي ادا مرة غادي ادي تاني، غادي ادي تالت، وغنجاوبو بالحب. حنا اللي كنقدروا ما نحكروش البشر، نتجمعوا ونغمسوا في مطيشات الحك. ما بغيناش التصاور، ما بغيناش الدراما، في الديتيلو مضوي بيرام الظلامه، فيني كيبان لي اللي باغي خدامي كاع ما يغرونا تريوسات السوق. كنطيحو نوض راسي اعيدي الكره، كل ما كنحاول كل ما نزيد نقرب ليها، مجهدتي غادي تزيد تقريك ليا بالحاجة اللي باغي كنطيحو نوض راسي واعيدي الكره، لو وصلت لي باغي غنطلع لبرا، مع راسي في الساره والضاره، الفرحة من الداخل والفرحه من برا، مشانق معاها ورايا وما حالف ما نخسرش النزال. لا خدمتي غتجيبها ما فيهاش الشك، ما فيهاش النسب، ما فيهاش اللي يزيد معاهم النقاش، énergie كطيح عليا فابور الرجال. واو، هذاك اللي سائلي واش وصلاتك الرساله؟ I'm not from London، انا غا مغربي مرام، غتقطع عافية وانا غادي فيها مرام. ناس كتردق تم واخا نميلو راي left ما نطيحوش. ديكالا شويه. غيقدروك اصاحبي ويديروك اللاص، واخا غادي على الله لا شافو فيك العضه. تلقاني كندير مزيكا من غير راب الراي شعبي، المهم باغي نعبر، عطيتك énergie bro اتيني back. هادي رسالة هادي اللي ساء ليا شي نهار، السيغي الحار صعيب الحال كان لي في ساع المنطق سويتي وقويتي l'équation، يا معايا نيشان يا ما معايش كاع، لعب فراكسي مسيبورتي هادي ما عندكش القيمه، كل مرة باش لاعب او ماما كاد او ماما ناري طلعوا كي بوف با ترو. كنديسيدي لي حالي عادي، عاني طريقي غادي فيها مالك، مشانق معاه ورايا ام حالف ما نخسرش النزال. لا خدمتي غتجيبها ما فيهاش الشك، ما فيهاش النسب، ما فيهاش اللي يزيد معاهم النقاش، énergie كطيح عليا فابور الرجال. واو، هذاك اللي سائلي واش وصلتك الرسالة؟ I'm not from London، انا غا مغربي مرام، شاكا عافية وانا غادي فيها مرام، مغربي وراك تمتم لا سكت ردق تمتم، واخا نميلو راي left ما نطيحوش وربي حم. Yo. بوي. صبر الجاجي داك الموليكو كنتي خليته في الدار. انا غا مغربي مرام، يا قبر كطيح عافية وانا غادي فيها بلا مضل، مغربي وراك تمتم لسكت ردق تمتم، واخا نميلو راي left ما نطيحوش وربي حمدن. مين انت bro؟ انا ولد ازيلال وكنسكن في العرايش دابا. شوف shout out فين طلعتي العرايش. sur scène قبل لا؟ Si. المهم déjà درت ال shows ديالي زعما privé، كيخلص بنادم ال ticket وكذا، غير مع الدراري صحابي والعالم. المهم déjà طلعت déjà. C'est bien، راه كاملين بدينا هكا، فهمت؟ شكرا. كاملين بدينا هكا. انا bro انا je valide، عجبني داكشي اللي كدير. remarque واحد اللي نعطيك، دبدو ال moves. ال moves. sur scène خص تقنعني شوية اكثر صراحه. انا هذا هو اما tout ce qui est musical. وانا غامطوطو الدراري في الشات كيقولوا خاري. اول حاجة دخلتي رابح، ندخل معاك نونوس، نتسناوك اش غدير من نونوس، واخا ما خدمتيش به، mais déjà le look عندك un bonus. كان عندك واحد le moment ديال واحد ال flop صغيره، ولكن زلاق وعاود ناض، ما فيها والو. It's part of the process، فهمتيني؟ كنقولوا ماشي صلاة على مهم تجيبها النبي على وكيكمل. 100%، ولكن لا تاكلتيش عرف ترجعها، فهمتيني؟ ناضي، après ناضي. ال flow، les paroles، je pense هنايا كلشي متفق باللي ما عندنا ما نقولوا، كاينه ولا لا؟ دابا نصوتوا ولا شنو؟ La présence ديالك sur scène هي اللي بقات شوية مديرونجياني، mais ال packaging كله عندك، فهمتي ال plan؟ يعني ضابط شغلك، la rythmique ديالك، ال placement paroles ديالك، الكتابة ديالك زينه، ما عرفتش كدير، خصك مازال تقنع بالشوفه، ما تبقاش تهرب بالعين. La présence sur scène كاين شي كامل غتخدموا ان شاء الله، mais je valide frère، تبارك الله عليك، نشوفك في ال next. غنجاوبو بالحب. اصبر، ما خصنيش نحبس في النص. في الاول اخويا تخلعت، تلت ليا في ال refrain مشى ليا، ولكن ريكوبيريت دغيا. معليش فيها. قال لهم نفس ال plan. انا اليوم داخل باش نعطي كل ما عندي ونبين شحال من حاجة اللي ما كنتش قادر نبينها شحال هادي، واللقب ديال جام شو خليني نتراجع على بزاف ديال القرارات في حياتي. نعيطوا على ال prochain candidat، ديروا الصداع على سامي. هذا اللي كيشبه الموتشو. واش الدراري بخير؟ واش دين نمسكوها اليوم ولا لا؟ Oui. لا ما كنسمعش، واش دين نمسكوها ولا لا؟ Oui. السلام عليكم. bro مين انت bro؟ انا ولد قبائل الاخصاص وساكن في تيزنيت. Shout out تيزنيت. Le nom artistique في الاول كان طويل، اس number 1، والدراري بعشران كيجيهم طويل فاش كيبغيو. كيجيهم طويل. حتى ولا بنادم كيعيط عليه number. No homo، no Diddy. كتبتها بآ باش ما تعنيش رقم، باش ما يبقاش يجيهم طويل. في الاول خدمت في بزاف ديال الحوايج، ودابا خدام service في واحد ال restaurant، ماشي هو هذا ال domaine اللي بغيت، ماشي هذا ال domaine اللي كنلقى فيه راحتي. خدام غير باش نوفر واحد المدخول خاص ليا. Bro كل قند كل زنقه في تيزنيت كتفكرني في شي حاجة، ولكن واخا تزادي في تيزنيت كنحس براسي غريب فيها بزاف. جيم شو هو الفرصة ديالي وبغيت يتبدلوا بزاف ديال الحوايج. ان شاء الله. نادي الرياضة هي اول حاجة تبديت بها فاش كنت صغير، وبالنسبة لي دابا الرياضة كنحس بها بحال واحد ال source ديال l'inspiration، good vibes. ترابينا بالعربيه، بامازيغيه. رابي بالعربية وشي كلمات. الدراري اللي جديد يدير abonner، like وداك البلانات. اي drill made in تمازيرت، اكان افغان. Shout out امازيغ. هي هي كيساع كنبالي هاي ربي كداري هاي غينوي غنبليك سيني تنسلي وطار لي عندلي راب كنطالي بجاغا كنقولي دكتور لا كنطالب من انت الابيب والو ما التوي طاح بالمنطق، قالوا غنطيح، قالوا غيبقى حاصل غير منطيح، اي قالوا منطيح، قالوا باتالون زون رابرانو كي بيراتي بيدونتيتي باتي كانطو في اختك تاطر وغفوتني نبيعك ديتاي كدار مع الصوت كيبان عندك كيبان. اي جيبوا الكاني هاي هاي جيبوا الكاني بلا نعيش لا ميردا، جيبوا الكاني هاي هاي جيبوا بلا نقلبوها كيرها هذا كي ديك وجهو قاصح فيه كينصح. كيديكالي. ظريف ما بزاف حيت تقول لي كيربح كنت congé. رد بالك تشوفني مزومبي سربي ديال كيتاي. حضرة danger vite fait كندريك سيتي ماركيتاي. قالوا لك غنطير on est jamais compliqué mais fidèle. بعدي cartel soldat كي كانتين تبقى كوندي باك congé. رد بالك تشوفني مزومبي سربي ديال كيتاي. حضرة danger vite fait كندريك سيتي ماركيتاي. قالوا لك غنطير on est jamais compliqué mais fidèle. بعدي cartel soldat كي كانتين تبقى كوندي باك. سنيتشا كيتو OK سنيتشا كيتو خايفنا بكاع التوا. عنده style ديالو. ماشي مع كازا داري شبعت هوادا. هاي تا فوق البيت اخي تعرفك يا عرضة. هاي هاي بس ما درابي والو بالعافا ده قبل ما ديبوزي قال لي بالي فوتني كالكسوني امريكاني فوتني راني مغلط طاري ما نادي فالاك بس كل مرة كدي بازي كدي بلان بالي بالي وقدي غلط. هاي فينا كيلمو نيفو علي تشلي بالي باقي كيلمو اللي كداري ديك اللور كلشي غادي ماني ماني وانا مالي رزق غير بالي تشلي طالمو. هاي هاي من ديما فيني فيدي فيتشي في المزيكا راه عندي كيتشن من كازا طاج عرفت نكابري. ها في طبيعة الناس افوت نمبر ابليس. الدريل لاز لاز شوف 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 شنو ديال المناظر. ما عرفتوش شنو قال الصراحة، ما عرفتوش علاش رابطه الموضوع، ما عرفتوش. انت ما خصكش jury ال public دوزك، ما عندنا ما نديرو لك، هذا ما نديرو. اسجل عندكم شي ولا هذا؟ شنو تقول؟ توباك ما عندكم ما تقولوا، تنتقاد واحد ما لقيتوه. نبداو باملهم داك السي الرفيع. انا زاز لوز. عندك كل شيء بالنسبة ليا، présence sur scène، جاوبتي مع ال public، كونيكتيتي، originalité، حداوك مزيان. قد عليها؟ قد. Yes sir. شوفوك prime جاي. يا ربي. دابا هادو اللي كينجحوا. اليوم كنحس براسي حطيت داكشي اللي عندي. كنت عندي واحد الحاجة للاخر سنوات هادي وهي منحاصره لداخل، عمرها ما تعطاتني الفرصة باش نخرجها. اليوم خرجها. فين منى لاباس؟ فرحانة حيت داز خوك؟ الوالد الوالدة اختي الصغيرة فرحانين بزاف، قالوا لي راه كانوا كيدعيو معايا ديما، حسيت براسي راه كندير شي حاجة راه غادي مزيان، الله يخليهم لينا. OK معنا دابا مشاركة ماشي مشارك. Alors اول بنت اميمة. شاطر في الراب اللي صغير اميمة. مازال غنفري شحال من نما كندري كنت راه ماشي لامار كان كنشير كيسايد الفيلم صافي جمع الله يتاوي لامار. الا كنت التاريخ كنظن انني كنت غنكون 2016 حيت فيها بني toxique. 2016 بديت كنرابي، ربحت بزاف ديال الحوايج من الراب، ناس، وقت وحياه اخرى بالنسبة ليا. كنحس بلي وسط الاستوديو ما كنبقاش اميمة، كنولي toxique، كنعطي كاع الجهد وال énergie ديالي وكنسى كلشي. كتبان قوده هذه في الريف. الا كنت مدينة of course غادي نكون مدينة مكناس. فهاد المدينة تزاديت وهنا كبرت بين 10 ديال الخوت، ولاد وبنات، ومن كل صور في هاد المدينة هادي قدرت نكتب سطر. مكناس عندها بلاصة في كاع عفريته كتبان، والله كتبان عفريته. الا كنت objet كتعرفها شاده الفلوس ولا ورقة. هادي انا متحمس لها. كنحول كاع داكشي اللي كنعيش لسطوره، كتابه هي النقطة ديال القوة ديالي. كتابه عرفت عندها الكتابة واخا هادي بوست فلو كلشي، متى هي كتبقى قرايه من نوع اخر. والله تا بوست فلو. الا كنت احساس غنكون الاحساس. الكتابة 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 هكاك تقاتلت عليها، ودابا كنحاول ندير سميتي وسط الموجه الجديدة. عندي بزاف الحوايج اللي فخورة بهم الصراحة. فاش كنكونوا وسط صحابي كنبارطاجيو موسيقتنا وافكارنا كاملين، كنخرجوا ب vibes زوينة. لا le talent، le talent كاين انا راه ملزم ديما صاحبي راه العاصمة د الراب. الا كان عندي pouvoir ولا قوة خارقة كنظن انني غنكون كنبغي نبدل الحوايج اللي ما كيعجبونيش. الناس مازالين كيشوفوا بنت كدير الراب بشكل مختلف، وغادي نحاول نبدل هاد الفكرة هادي اللي عند الناس على البنات والموسيقى ديال الراب. كنتمنى les jurys هادي كتبان لي غتكون قوية في الراب النسوي مستقبلا. هادشي هذا اللي غندير دابا. عندها ال caractère، عندها الثقة في النفس. انا الكتابة سرونو امال ثقة فيكم. لا لا حمستنا. Salut. My name is أميمة، 24 عام، من مكناس. مخلوعه شويه. Toxic. Ichob, Ichob, ça fait combien de temps que tu... طوطو مبوق. 2016. Ichob. Yes. Toxic واجدة؟ Of course. بنت با مكنة، كلشي بين يديك، stage قدامك، jury قدامك، واش واجدين التشات؟ À toi de bien performer. Let's go. أميمة. Thank you. Toxic. Drop the beat. Yep. كتابة الكتابة الكتابة. They don't know what I've been through. It's too late when they realize what's true. I'm still holding on, keep on keeping on. I have to stay strong. My feeling can be wrong. They don't know what I've been through. It's too late when they realize what's true. I'm still holding on, keep on keeping on. I have to stay strong. My feeling can be. قولي كي غديري معاهم. Would you let them win? قولي كي غديري معاهم. Never شادة الفايت. قولي كي غديري معاهم. كيش غديري معاهم؟ The other side's missing green. قولي كي غديري معاهم. Let them die by day. ما عارفيناش شنو ما فاهميناش، كلشي في الكناش برورا باقيين ما حامليناش، حيت ما بعناش القماقم على الكاش. علاش البلا بلا بلاش باش تفهم خاص تكون ذكي. كاين اللي عاش تابع غير رزقو مسكين، ما مفاكش ما تفاش، يجري للي ما كفاش، باقي ما طفاش، باقي باغي يعيش بلان باش يبان له غدا بلا تشاش، فراسو بلان باقي ما نضاش، باندا نار زاندا الوقت فضلام غينين زاندين كيجمر كسر الشر وكيسينوك تزيد تصبر، واخا تبقى كضر ماشي غير اجي وضر، والخوت والعشران ولاو غير اجي وغدر، تا الثقه ما بقى لا والو تولي كيلقمر. Problème de scène, toujours. Après ça me parle pas. I've been through, it's too late when they realize what's true. I'm still holding on, keep on keeping on. I have to stay strong, my feeling can be wrong. They don't know what I've been through. It's too late when they realize what's true. I'm still holding on, keep on keeping on. Yep. قولي كي غديري معاهم. Would you let them win? قولي كي غديري معاهم. Never let them in. قولي كي غديري معاهم. The other side's missing green. قولي كي غديري معاهم. Let them die by their greed. Yep. عيات عيات عيات. بلا قاز الكتابة هي نقطة القوة، حسب لي شي كتابة أخرى. قول لك كيف غديري معاهم. دابا برو عبر كيما بغيتي. شنو بان لك هاد البارتية؟ ثلاثة د الروابا مور الدبدوب، اخر الامازيغي وهاد البنت، شكون احسن واحد فيهم؟ اخويا جوج ماضيين، البنت خاريه، الاخر انا كنت نتسنى والدي يدوز اخويا. تشيك فيه ماشي هو، تصيفط لي في فيسبوك راه هو صح. Bro مول الدبدوب هذاك ال sérieux، واحد هذاك ما كراكاش، ما ضحك، ما ابتسم، شوفوا ال scène ديالو كامله مخزز، تاني جاب l'énergie، عنده داك ال vibe هاز. البنت شوف مخلوعه شويه، باينه راه stress وداك الشيء، تلقاها اول مره. Mais ملي قالت داك الكتابه راه حمستني، طلعتني لواحد ال niveau بزاف يعني، وما والتوقعات ما جاوش مع ال plan ديالها كما ينبغي. مشات لي تسمعني؟ كنسمعك. الو معاك. Oui ما سمعت. قلت له انا عطيت لك الراي ديالي في بنادم. 28 دوز العالمي. مازال معايا؟ معاك bro. مزيان. شكون احسن واحد قلتي انت، الاول الثاني ولا الثالثه؟ علاق. شكون اللي احسن، الاول الثاني ولا الثالثه؟ نديركم داك ال poll دابا. الاشهار كاين، ملي كيكون الاشهار كندويو شويه. المهم الدراري اللي new اللي جديد في stream ديالي، راه كنغطيو الراب المغربي، دير abonner، دير like لل stream باش يوصل للدراري فحالنا اللي كيعجبهم هاد الشيء هذا. والدراري قدامين thank you for ال support، ديما راكم كاينين. واكس كاين، يونس كاين، ادم كاين. المهم الدراري ديما shout out ليكم. دراري جداد، لايكات الدراري و abonnez راكم. Okay، كيقولوا لا صبار. Weekend الصراحه. عاد بدات، عاد بدات، ما تخافوش، فيها الرجع. أميمة، تقدري تدوي لنا شوية على les inspirations ديالك؟ الصراحة كاينين جوج، كاين The Weeknd، كاين Kendrick Lamar، mix. انا سولتك حيت بغيت نفهم l'approche اللي خديتي اليوم. لعبتي ب trépied، حطيتي الميكرو وغنيتي في la partie الاولى، après رابيتي mais rap mélodique واحد شويه. انا pendant هاد ال performance هادي ما حسيتش بشي connexion كبيرة مع ال public. و je pense حتى le choix ديال la prod قدر ما كانش موفق في هاد ال setup اللي حنا فيه، فهمتيني؟ هادشي اللي بان لي انا صراحه. عندك ال look، عندك ال packaging، دخلتي en confiance. الثقة في النفس. Personnellement, je m'attendais à une performance plus lourde. تكون الموسيقى وال caractère. كما قال لك une connexion مع ال public. Caractère اكثر من الموسيقى. Un peu de flow، un peu de groove. بغيتي تشعلي العافيه، c'est bien. يمكن la connexion ما دازتش، mais sinon keep going، تبارك الله عليك، راك عارف. عجبتيني كيفاش كت interagir مع بنادم، فهمتيني؟ À un moment تلف باللي بحال تلفتي شوية sur scène، mais بحال imposé تي عليهم شوية ديك اللعيبة ديال يتبعوك في ال refrain، فهمتيني؟ Mais d'une bonne manière، ماشي ديك اللعيبة ديال صحة بنادم يتبعك. عجبني ال plan ديال بنادم يسي retrouver معاك. C'est venu un peu tard، mais لقى راسو معاك شويه. Le délire que اللي جيتي بيه، je trouve pas qu'il correspond à la compète. Alors أميمة، je pense للاسف ما تقدريش دوزي معنا la prochaine étape. تبارك الله عليك ونتمنوا نشوفوك في حاجة اخرى ان شاء الله من قدام. المهم هي المشاركه، روح رياضيه، ما تبكيش يا اميمه. نفس ال disque، بنفس ال performance، بنفس ال hit، بنفس داكشي كامل، في compétition وحده اخرى que de garder les jurys. اللقطة فاش جبت لي les références، فاش قالت لي The Weeknd، Kendrick، j'étais en mode دوشاتك ما بارد. Alors c'est loin، فهمت؟ واحد lyriciste وواحد مغني. So next، next، let's go. ما عرفتش شنو غندير بصح، واش انا هو السير. ما عرفتش شنو شايني left. ما كنشوف انا بالليل. هذاك. شنو غندير؟ ما كراش ندير جناح ونطير. عارف باللي غنولي في عينينا احلامي كبير، بوحدي في بيتي. خربقتيني. دخل كي رابي. انا نشرح لك علاش. Flow maîtrisé، les paroles، الكتابه، ستيلو زوين، هادشي كامل في الجهه. الجهة الاخرى connexion مع ال public وعينيك بقاو مسدودين ال performance كامله، بالنسبة لي لا. ال candidat الجاي مطلع ال BPM شويه، غادي تجريو معاه. نعيطوا على محسن. هذا شي واحد الزربه، قال له ما شفتيش في ال public، لا. كبرت في طوبة، في كلشي malade، باقي دي بالله باش نكبر شي دكتور، وماما كتشوفني شي قاضي قضاة، وانا عايش غير ما شنو جاب لي القدر. شنو غنتهضر؟ شنو غنقولو؟ باش كاع غنعبر اللي في قلبي؟ دابا غنخوي، غفهمني لاش كندوي. نفس الحالة كيما هكا، خليت ال clavier وداكشي اللي باغي. انا خاصني درام، خاصني sauver la maman، داقي خاصها مني. La vie علمتني ما نطيقش، focusé على طريقي ما نطيحش. راه عادي غتلقى لي باغي جراك لتحت، خليه يدق وكاع ما تفيقش. Coup step عندي mathématiques، باقي كل خطوة كنجريها calculatrice. باقي عندي داك ال dream، jamais changer la ville. اليوم العيشة مال، غدا نديرو la fête. Coup step عندي mathématiques، باقي كل خطوة كنجريها calculatrice. باقي عندي داك ال dream، jamais changer la ville. اليوم العيشة مال، غدا نديرو la fête. ما كنتش نكرهك زعما تخدم plus sur scène مع ال public وتعيش ال vibe وتعيشنا معاك ال vibe. Peut-être ما كانش، mais sinon côté écriture، flow وكذا. ناضي ناضي ناضي، غير ما هضرش مع ال public. اما côté كتابه، flow، تقصر فوق l'instru، متفقين ان ما كاينش المشكل. Par contre نجيك face بقيتي غادي بهكا، بقيت كنتسنى التقليعه، نتسنى شي حاجة طرا. واش قاد تبين حاجة اخرى في ال compétition الا مشيتي فيها؟ ضروري، لا تعطاتني فرصة اخرى نولي نبين ما احسن من هادشي ان شاء الله. عجبتني الثقة ديالو، mais لا يقنع طوطو. عندي واحد الحل. ايوا. ما كرهتش نشوفوا les candidats الاخرين واش بقى معنا حتى الاخر ديال ال show، après نقدروا ن décider و معاه. Ça marche. غيبقى جالس كيتسنى بالبيضه في الطز. وانا باغي شي كاش ديما راني سايق. باقي كاع ما حاضر، كنصلي وندير ربي باش يقاد المصير. عقلي تيقول دار ساكت باش ما يطروش فينا، في وسط لوعي قلبي شحال من مرة تجرس. كنصحاب لكم انا مبوق، ولكن انا مزياني. عاودنا شوية على راسك. محمد واحد الانسان اللي جاي من واحد الحضيض ديال الفقر. مزيان هادشي اللي كتكتب دابا، واش refléter الحياة ديالك؟ مور هاد ال track هذا علاش كتبتو، الوالدين ديالي كانوا في واحد la période اللي cassée كلهم، انا لاشيت. ما لقيتي الوالدة السند ديالك في حياتك هي اللي كاينه معاك؟ بقيت غير مع الوالدة. الله يخليها لك اخي. امين. وصلتي لي ال feeling ديالك، ال texte اللي عندك خاصني côté musical و rap بالنسبة لي لا اسمح لي. موسيقيا mais ما تخاش في الريه، كاين السوف رزق واحد ما تلقاش منه copie. Tu penses تقدر تضيم؟ واجد وبزاف. هادشي اللي بان ليا كتبان ليا ما غدمش. Je pense pas que دابا bro c'est pas possible. داكشي علاش بالنسبة ليا copie ديالي خويا ديزي. ديزي بلا لحية. طوزا ديزا وكامبرام تحت كميرا صغيرة بلاصة، كل راجل كاع ما تكون باسل. راه كداب وجا في الليل، راه بسال وجا في الويل، راه بسال وجا في النيل، كاع ما تصرش وحش عارف اش كاين، كاع ما راضي وجا في الليستا، راه كاع ما داطرو في النيستا، كاع ما عرف خيطه فينو، راه كاع ما عرفني حيت انا راني ليش. هذا عيدوز ناجح ناجح. تا لا صوفيتي كاع ما تصوف الفرق، راه كتبان لي نات الوناني وناني، راه بنتي اللي نات حيت انا فنان. عندي ما نقول، شوف ال vibe زوينة، ال public مشى معاك، باينة خدمتي، كتبان لي حقيقي حقيقي. جيني ما كتصنعش اللحية يولي ديزيدر. شي اللي عندك كتحطو لينا. قاد على هاد la responsabilité تدافع على مدينة سلا في هاد ال compét. وبجد تلاقاو baby face، baby face راي. والده ما كاين لا حنا لا فريدة، حياة معك معنا عنيدة، كثرت صحاب لا تشي فائدة، واخا حياتي بعيدة، اليوم سليم في الجريدة، القلب كبير كي قاعدة، عيش الحياة السعيدة. Old friends become strangers وانا باقي ضاحك ومتشيلي، صغري داز كلهم طايفات nigga، كنت I'm so silly، صغري داز كله depression nigga، في حياتي غابيلي 24/7 my nigga، yes you gotta go get it. ديتي واه بقى ال flop، قلتي lyrics ولكن ما عرفتيش تقعد موراها، بقيتي مستريسي بوحدك، بقيتي تفكر فيها، دخلتي في mood خايب وبقيتي غادي في داك ال depression. dépressa في وسط ال performance، ضربوا ال dépression. كنتسناك تعاود لي على حياتي، ما نقدرش نقول لك لا ولد درب السلطان، ولكن ما نقدرش نقول لك Bon. انا متاكد باللي انت في الاستوديو ناضي و bro المرة الجاية كاع لا طرالك شي plan بوكي شي sur scène، الله كيفاش ت récupérer غير دغيا، récupérer ودغيا. انا صراحة ما بغيتش نقول ليه لا، فرصة ثانية، فرصة ثانية. Donc الا بغيتو الدراري ندوروها في دماغنا، عطينا شوية الوقت عاوتاني بلاتي ونقول شنو كاين. Okay thank you so much. خصهم يتنافسوا هو وداك الاخر اللي قالوا له صباط. شفنا بزاف اللعيبات وجه زوين، فرجه ممتعة la vérité jusqu'ici je m'amuse bien. الدراري في الشات مستمتعين ولا لا؟ اللي مستمتع يعلق العافية ولا الخفافيش. الدراري عندي واحد ال pause، let's go، هذا هو ال plan. اخوان سنعود بعد قليل. خويا دي جي كي مسكري الشباب. اصدقاء هادشي بان ليا صعيب bro، زعما صعب من داكشي اللي كنت كتخيل. انا عجبني الحال صراحة. انا plan واحد اللي عندي فيه coup de cœur خصنا نلقاو صافي. C'est très difficile. ساطا ساطا C'est pas impossible. ساطا ما ساطاش. كاين شي وحدين اللي دازو كيتشابهوا. دابا خصنا نوقفوا على ديك اللعيبة ديال شوف بوحدو. كاين ما كاينش كاين، وعندك شي لعيبات ناقصين غنوريهم لك باش تمشي تخدم عليهم. Fact فهمتيني؟ بكل وضوح غادي نقول let's go guys. تكون تشكيل ما تكونش بحال الناس bro، ضروري. Let's go let's go. النيجاس في المزيكا ديالي وشيخ في ال performance ديالي، نحاول نعطي اللي عندي. هذا كيتبوق هذا les jurys accepter. اول حشيشي. Let's go bro. Free smoke free smoke. الدور في الزنقة وحشة في الديور وغردوا الناس الايامات ال old school. عيطوا على عبد الحميد. عبد الحميد. هاي ما كاين لا سميت الشهرة لا عبد الحامو ولا صبروا مزيان. يكبر بالخيط. لا gangster حميد. بروسي. والبروسي شوف العز العز العز. اش كدير bro؟ شحال عندك من عام؟ عبد الحميد بركوش 33 سنة. اجي bro. عندي بنيه. واش سميات الشهرة تكون زوينة. شوف العز الله ان شاء الله. rappeur. شوف let's go bro. شنو سميت البنية؟ اسراء. اسراء. هذا هو دربنا الاول فين كبرت. بالشارع. برنوسي. 33 فين تعلمت اسس الحياة. كبير ما والو كبير والله. هاد الدرب هو منين كناخد ال inspiration ديالي. وما كان السالة بالمرة ندوز حياتي هنا. كنظن اوج العظمة. كون ما كبرش في هاد الكيان وما عشت الظروف متأكد ما غنكونش حميد ديال اليوم. ملي كنجي للدرب وكنتلاقى مع الدراري ولاد الدرب صراحة كنرجع لذاك هذا بالشارع، هذا عرفي داك الشيء شارعي كما ينبغي. ديك تمزك الالاف باقي حالاف دولي بران غادي السنة. بديت الراب مع génération قديمة، ولكن ما كنتش قادر نعطي وقت كبير للموسيقى حيت المخدرات كانت في هذاك الوقت. مخدرات زعما كدير الهيروين كدير الحشيش. في الاستوديو كنخدم باش نقدر نوفر لعائلتي شي مصروف، لأن الراب بوحدو ما غاديش يعيشني. الموسيقى ما كتلبيش احتياجاتي الكاملة، داكشي علاش كنخدم نهار في الاستوديو وبالليل كنخدم sécurité. شاطر sécurité. وهادشي صراحة كيعاوني باش نزيد نتانسبيرا، وبصح ما عنديش الوقت فين نرتاح، ولكن عندي الوقت هذا يستحق الشهرة bro، والله يستحق الشهرة. بنتي إسراء فاميلي هي عياشي، وأنا قبلها بدلت راسي، وأنا اليوم الساعد نتقاتل على قبلها. مرتي وبنتي هما اللي كيخليوني نخدم كل نهار على قبلهم، وعمرني غنزل يدي للأرض. كنبغي بابا هو بطل. تولا سكر ربي يخليها. واش تبيرفورمي على ودها غتعطي الجهد ديالك كامل. تفضل. For the daughter، من اجل بنتي. الموتشو من كل ضربه هو كنصي قرصان في الضباب كيرصي. واخا زبالة ما فتوش فتو ما شفتوش، لقيت راسي في centre هو باقي ما فتوش. فليب ماشي ود الفشوش ما فهمتوش، واخا نتوما جوقه ما ضمتوش. كلاشا كلشي جوقه وما ضمتوش. نوطه باقي مساليه شافها باين ومشاليه، غير ساره كل حاجة عندهم مواليها. وهاديك ما كندو خاصة، هادي غضرب الحساب وقلب على السما. عارف شحال فرق كبير بين الشناق والكساب، باش كيعطاب لك جنب قطران باش كيعطاب فابور. الموسيقى كدور فيما مشيتي غتسمعنا في الزنقة وسط الديور. فابور الموسيقى كدور فيما مشيتي غتسمعنا في الزنقة وفي الجيور. فابور الموسيقى كدور فيما مشيتي غتسمعنا. دي جي ما نزلاش في الوقت المناسب. فابور الموسيقى كدور فيما مشيتي غتسمعنا في الزنقة وفي الجيور. يا مات العوضة سيتي كنسجل في السباع، سد عليا في بيتي كنت انسبير في عالمي. وزاري فين مشيتي خليتي قديم اولد سكول. من كنبلغ ليهم سلامي في ليبوب كيحامي جوقف كل طراك حتى عقلي لا قراك تقبك بكجامي. انا وكتابي وسط ظلامي كنفكر في حلامي صاحي واخا كامي صاحي واخا كامي. يا ماشي سمينة ولا ليك اسم رشيدي، عشنا الموف وعشنا الكالتشر غير في سيدي. واش يا عمي ريح وكالمي بلا ما يجور على قلمي، درت على السلامي عيش وليلي طويل عشيري شعل بين مغطي بظلامي. دماغي كاعي واحد وسط المشاكل الدنيا كتلعب فوق راسي. موسيقى كدور فما مشيتي غتسمعنا في الزنقة وتوز الديور. فابور الموسيقى كدور فما مشيتي غتسمعنا في الزنقة وتوز الجيور. فابور الموسيقى كدور فيما مشيتي غتسمعنا في الزنقة وتوز الديور. OK. فابور الموسيقى كدور فيما مشيتي غتسمعنا في الزنقة وتوز الديور. فاير فاير فاير. حنا حاسبنا sécurité كيحدي هو كيكتب الريمات. fire fire shout out. هذا احسن واحد. هذا ال morceau اللي لهتيه اليوم sécurité مقواه باش نتصنت ليه اليوم. الله يكبر بك خاي دروس. لا ناضي bro، الطاقة كلشي كاريزما كلشي. تقريبا من 2012 ما طلعش sur scène. علاش ما طلعتيش من 2012؟ الحياة. راحتك دوي. كنت خدام. ال quartier chaud البرنوسي راك عارف حربيلي. Working كيخدم أصاحبي. فهمتك بالاشارات. فهمتك bro و hustling. كنحس بك عانيتي زعما في الزنقة فهمتي كاين ال vécu voilà. كتجي مبين قدامنا. سيماهم في وجوههم. كاين l'attitude كاينه كت offrir لينا شي حاجة originale ديالك كتبان différent. انا ما زعما ما عنديش bro عندي باش نفصل. حيت نقول لك انا شات بان لكم في هذا fire ولا ماشي fire؟ Yes. الحشيشي ديالنا هو اللي غيربح. فهمتي كاين. Par contre خصنا نشوفوا شنو غيدير في السيدات اخرين. متفق معك. ال énergie دخل ال room كلشي وقف. Des artistes كبار يدويو معايا بهذاك ما داك la valeur ويقول لك انت كاين وعندك وكذا، هذا شرف ليا. فهمتي quartier chaud père de famille. انا ما عجبنيش اسيدي هذا. ونهضروا عليها جمع علاش ما عجبكش ونهضروا عليها في الاشهار. كافله ديال البشر معاه صافي ils ont changé. جمع المعلومات. انا غنقول لك علاش مقود. كيدير lui تا ال concours وجاي الصاد وكيقصر في concours هكا. Respect. Respect. ان شاء الله غيكون غير الخير كنتمنى. Donc تسناونا الدراري. جون ويك. I love you all، كنبغيكم كاملين الدراري. I love you خلهم وعتلاقاهم. ال public كيتسناني. هذا غيكون شي new school شي تمركينه ديالو عجباتني، نتمنى تعجبكم حتى نتوما. ايمن ستاني الله ستاني. جون ويك داخل خطنا كاملين. لا هو جون ويك. الا نتوما فهمت. شنو مدينة؟ انا ولد ميدلت ولكن دابا عايش في الرباط. Nice. عايش في الرباط قرايه ولا جاي خدمة ولا شنو ال plan؟ في الرباط دابا كنقرا audiovisuel. يا سلام. السر اللي كاين هو انني جاي على ود موسيقى فهمتي. Donc في ميدلت ما كاينينش استوديو ما كاينش لعيبات، مشيت للرباط لقيت استوديوهات لقيت نلقى بلاصتي في الخدمة. الرباط شطاو الرباط عندهم زعما الامكانيات. كانوش متقبليني، كان عندي مشاكل مع الوالد لدرجة باش كندوي اكثر من 10 ايام I guess. دابا الحمد لله فهمتي. الوالد ولا ال fan الاول ديالي. يشوف الله يخليه لك. غتهيب علينا اليوم؟ كنتمنى ان شاء الله. بين ليا. DJ drop the beat. Drop that shit. كلشي يزيد الفوق هز كلشي يزيد الفوق الدراري. هبط كيتوي باداس كنعس مع ال boom bap كنحسب بلاده احسن من داداس احسن من دادا جماعتي فرادات برج في الاذان ركعت الاذن سميت بلاد المقارنة معاك بحال عصام الشوالي مع جواد بادا راس بيد الموناليزا ساف الفينوس بلا فيزا دافينشي نهار شاف ال vision ديالي قال لي انت يا فيزا علام غادي بدو فيزا وسط قبري وصلنا ال message وبا في story قبا عند العلالي كلاو الهريسه روت السوايع كنت كيدار ربي كلاشي هذا ناضي ومور ظهري جيتار كي توماس شيلبي باغي الدين حيت في الديكسي كاع مراتك بالليل ديالي ومراتي وما صبيت في البيت حالف بحلوفي دير نقاب طريق الظلمة بحال شي خويا صفر كلشي عارف حقي نصو انج نصو devil ها من صغري طالع ال level لا طلعتي في البراره حقي كيطلع في ال level لا دارو بيا ال paparazzi غنحسب ال parasite الوالد ما خلاليش اراضي خلاني في paradis واخا ب zéro gramme ال public غوت لطيف واخا ب track نماطي كنحرك فيك العواطف ايوا عمار رجله كتبنى ب moustache رجله كتبنى بالخدمة وجيبك ماشي غير بوستات نحترمك لا كنتي راجل ما احترمكش واخا تبان مع امينيم ولا يكون ركاع في 2003 تزاد فنان حسن مليون راكشي كندريبلي فرقتك كاملة beef سميني ليونيل ميسي jamais نقول لك ميرسي واخا مقمر عليك في تيرسي طلقتي عليا طلعتي فاس وبقيتي انت اللي بلاسي jamais ناسي كاع اللي داز مكراشي معاه غير كوبلي كاسكي امينه بغا نطيحو beef راك عارف شكون فينا اللي خاسر صغري كابر باس سموش مجدوق احسن من ريماتي كي عليك راي غنضربك وغنجيبك تحتي بلا ليكات بس سمعني باغي فلوسي كاس راه حقي كامي كامي كاس لا بغيتي طلع يا لي فاس طويل فيهم طيح دروس في وسط البرازيل دور بيا الكان كلشي باغي يكون في بلاصتي العاقه ديالي في باي بال روكستار حارق ما يباغ كنغني في دارك صاحبتك بالليل كتسمعني بلاي باك نيكا. Yo fucking crazy. عندك زهر ما كاينش دادا في هاد الكراسة كون ما دوزش كلاشا دادا تعرفوا مقود مع الداخلة فاك دادا. لا في ذاك السطر قلت زعما على اساس خذ راحتك احسن من داداس في حراميات واحسن من دادا في مزيكا فهمتي. اوه respect دادا دراري انا big fan. I'm a big fan ديال لا ما كاين لا fan لا والو، قوتي القرطاس. زعما الا كنتي متاكد من اللعيبة خذ راحتك. ضرب لي يا حبيبي. بقى منك ليه. دادا. فهمتيني منك ليه. deuxième تكلاشي. كبير دادا فهمتي. I'm a big fan. حاول زعما les clashات ديب. شوف من حقك اشيري، هذا confiance en soi، خصك تكون تايق في راسك، انت لا عارف راسك انت احسن من هاد الناس، خصك تقولها بكل اريحية وهما راه عندهم حق الرد ديالهم. استاذ عثمان، من شفتو دخل وشفت ال personnage، شفت ال look وكذا، قلت شي حاجة واقعه. المهم il dégage un look، عنده واحد ال personnage فهمتي، كاين présence فهمتي ال plan. جون ويك، جون ويك هذا الدراري. البيت اللي لا ايمان لا والو. ديالك والحطه one shot مزيان، mais كنت نفضل يكون un refrain ولا شي لعيبة اللي تمزكني، شي حاجة اللي تديني، شي حاجة اللي لعب معاك دي جي دارك ديك التواعي في السونات، عطاك واحد ال peps، ولكن كنت كنتسنى شي refrain musical، شي حاجة تقلب به ال mood كامل، تدهشرني تخلعني، ما جاش. نصيحة lyricalement parlant ولا côté technique راه ما عندي ما نقول، شوية complet. ديزي هو اللي كيحكم. désolé chéri. عيديوك عيديوك. والله الخاوة كيعرفوا فوقاش يقطعوا، كيحمسونا. شنو بان لك bro؟ مازال معايا انت ولا علقتي؟ الو الى ما كنسمعكش. 100 الدراري باختصار، خونا هذا الاخر واللي قبل منه راه ناضين. bro عندي شي مشكل ستريمات في stream في ديسكورد وعاود تلقو ديسكورد. انا عاود ستريمي لك no problem. انت فقدتي stream ولا؟ ديال ديسكورد ما بقاش طالعني. شنو بان لك في الدراري اللي دازو حتى لدابا؟ كاين هذاك الاول والثاني كيبقاو احسن وحدين فهمتي. الاول والثاني اللي بداو في الاول، داك مول الدبدوب في الاول. لا مول الدبدوب OK هذاك كان شوية sérieux، خلاك زلاقوط. انا عجبني هذاك اللي عنده البنت، وهذا سنوب دوغ هذاك رابر قلاوي، داك ماش داك الشيء شحال. bro ال rap راه énergie، طاقة، خصك تحرك بنادم ماشي غير عاود parole ديال الجوج. واجع صبر صبر صبر. صبح لي بزاف، كانوا بقاو شادينوك معانا شوية في كازا. عرفتو كيتنازع عليك. prime جاي chéri، جيري موجد وجي حار تبارك الله عليك، داكشي ناضي j'ai rien à dire. mais عود ما كيعطي النصائح واعرين. اي j'ai hâte de voir دير من بعد. I appreciate. وكاين قبل ما نمشي بغيت نشكر بعدا ال public اللي بلا بي ما كنتش ندير والو، ال public هو الاول ولا ال public ديالو كاع. لاز love. اول واحد شكر public، الله يلا عجبني بريك، الله يلا كيف انا داخل بيع راسي. ناضي gangster gangster. مقارنة معك بحال عصام السوالي مع زوج راسي. الحمد لله دازت performance واعرة اكثر ما كنت كنتفكر فهمتي. public شكرت جوج مرات sur scène ومازال كنشكرو المرة الثالثة. public تفايبه معايا دايرة بصح، عائلتي كبيرة كتكون فخورة بيا ماشي بحال شحال هادي فهمتي. ما كانوش باغيين نكمل في الموسيقى، كانوا خايفين، ولكن الحمد لله اليوم ال jury بينات العائلة اللي راني قادر انني نكون واحد ال artiste كبير والحمد لله. شي حاجة في الراب ديالي اللي غادي t'attirer les jurys ولا ما عرفتش. مازال داك الجوجه اللي خليهم تكون unique، ضروري تجيب وحده spontanée. ما عندي aucune idée زعما راسي انني نديرها في sur plateau. ديرو الصداع ال candidat الجاي حمزة. OK ملي كيجيو بسميتهم الحقيقية حتى شي واحد ما عنده اسم الشهرة، اسم الرابي. سميتي حمزة الخمار كما سمعتو، AKA الياكس، مدينة وجده. عندك stage، عندك ال public، عندك jury، عندك دي جي. 5 دقائق ديال ال show ديالك باش تقنع الناس. تفضل let's go. اي check. عيشة الكيريا، عيشوا الحقيقة نتوما عيشوا السيريا. الموسيقى بيتي عندي بالكوليا، كي ديفونس كي لاطاك صاحبي كي كوريا، في الديفونس صاحبي كلشي كوريا. اي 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 وسط مدينة كبيرة فافيلا محمومه، الحمد لله ربي اللي عاطينا تشالا صوفينا. ال flow واعر، mais شنو كيقول الله اعلم. الحالة تقول لي انا فاصلة سميه وطاصله، جاي كومبيطو كي مونديلا اونيلا، اللي عنده راه عنده صافي في الكاميرا و48 افاتار. موت بلاد ماشي بلاصة بالبلاد كتيري بشار، ماشي نفس صال اوكي جي لاصال كوني مع لاين وشي مسكين لاطار وكلشي في لاطير، كطلبو غير لاطير ولساني كنباطي وكلشي كنباطي. وجدني طالع، وجدني طالع. هذا ال lyrics في التلفزيون عاود. بوش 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 بوشي جس بوشي بوشي جس بوشي بوشي جس بوشي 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 جس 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 بوشي لكس 4 8 4 8. ايوا représentation الوجده bro. بالنسبة لي انايا tu as géré مع ال public، راك bien، tu es bien dans ta peau، ال texte هو هذاك. شكرا شكرا. ما تا le choix ديال la prod عجبني. الله يعطيك الخير. يعطيك الخير. هذا الشمالي واخير. اولوف اولوف الصاد. دري لا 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 صواب، فهمتي ولا تخافش عليهم. فين هو فين هاد خونا؟ حمزة شوف ركبتي على البيت الفروسية، ما عندي ما الفروسية. الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير. كانت synergie بينك وبين ال public اللي هو جا عندك، عجبني ال plan انك خليتي ال public يجي عندك بشوية بشوية، تركب معاك في ال vibe، حاجة اللي MC ذكي خصو يديرها ودرتيها مزيان، خليتي ال vibe تمشي بشوية، ال feeling كبر. شكرا. donc chapeau اخويا عمر. معنا راه نقول داكشي اللي ما قالوش هما. ثقة غير اخويا. شنو طراك وسط الكوبلي؟ المهم la prod غادية contretemps، والكتابة كملتها في الدقيقة 90، راه قصة قبل ما نجي لهنايا. ما كابطيت حتى جملة من هادشي اللي قلتي، بقيتي غادي بواحد ال rythme زمان. حاولت نشد معاك شي حاجة، داكشي باش ريحت كنتصنت، فهمتي، باغي نشد شي حاجة وما شديتش. وكيقدر هادي شي حاجة اللي الا كنتي معانا غير خصك تخدم عليها. انا بالنسبة ليا نقدر نقول لك بشرط ان المرة الجاية خصك تبين لنا شي حاجة différente على هادشي. راك عارف الواحد وحده كيزيد يخدم حوايج اخرين، هو زعما كيزيد ي assurer يوكد كثر وكثر وكثر، وكيزيد ي tryharder في الحوايج، يعني راه ماشي الخاطري، فهمت؟ واش غادي نقول لك اخويا؟ دايزه سير، ما جيتش لكازا على والو، يلا وجد لنا ال prime. الشاطئ الشاطئ الشاطئ. الله يعطيك الخير. انا غنحضي معاك في ال prime الجاي ضروري. او مشهود. الله يعطيك الخير. شكرا. يلا الدراري توب عليكم. شكرا شكرا. الدراري ناضيه ناضيه. كاش اقبال من عند الجمهور، ما الحمد لله داكشي من عند ربي. دخلت لقيت بلا حسيت بيه كيبغيني، فهمت؟ انا داك ال love عطاني ديك la confiance انني واخا ما حافظش غادي نخلي بنادم هيت م performer، تلقى عليه شوية بحال تلقاه يدير بحال هكا، صافي كتكون انت satisfait، بنادم مرتاح. خصو يحرك البلاد براسو. زعما عجبهم الحال الصراحة. طوطو قولي وجدي، هضر معايا بالوجديه، يعني l'accent vrai. OK كي جاكم الماتش؟ سولو public كي جاكم الدراري بعدا حد العالي les sélectionnés. باقي الدراري اللي اختاريتو déjà وقلتو لهم عطيتوهم شي décision finale، راه باقي كتسناو. مازال جوج دراري. donc كنعيط على هشام ومحسن. Let's go. هشام ومحسن. هشام كشتي la contre-performance اللي درتي، كنت تعطيه اكثر وحسن، mais malheureusement ال track je pense ولا ما عرفت درتي ال pression راسك وما كنتيش في نهارك. محسن انت cas spécial بالنسبة ليا، حيت ولد بامكنا كنت كنتسنى منك بزاف، du coup كنتي شوية بخيل، داكشي علاش نتوما دابا قدامنا ونخليها ما عطاوش. صراحة ما زيدش بزاف في la critique technique على داكشي اللي قالو عثمان ليبرمان. C'est vrai que سميتك سابقاك ملي جيتي عندنا اليوم، وحنا اليوم c'est un cas spécial، حنا كنجوجيو داكشي اللي كنعرفو اليوم، ماشي داكشي اللي كديرو نتايا في بلاصة اخرى. والدرب لا الدرب سلطان تحيز، ما كرهتش ت représenter دربنا، ما كرهتش تعاود ليا l'histoire ديالي، ولكن malheureusement ال performance كانت vraiment ناقصه. داكشي علاش كتلقى راسك انت دابا في هاد ال position. ما عقلش على هذا نخلي لك انت. الدراري بجوجكم ناضيين déjà، فاش وصلتوا هنايا ما كنتوش توصلوا هنا كون ما كنتوش ناضيين. الصراحة. طحنا في واحد la décision اللي ما عجباناش. What the fuck? شادهم deuxième. What the heck؟ صافي see you حتى ثلاثة. واش مرة في السيمانة ولا يوميا؟ دابا يبدا ينزل هذا ال plan. مرة في السيمانة، مرة في السيمانة. Shit، خلونا حيرانين. Mais دابا عندنا المهم ال shout out الدراري اللي عاد انضموا لنا، معكم جوزو كنغطيو الراب المغربي. شوفوا في ال channel شنو عندي. Mais انا نقول لك واه ديروا like، ديروا abonner. Mais بالنسبة لهاد الدراري شكون اللي جاك انت احسن واحد؟ جاني ذاك الاول والثاني، راه باقي حد الان تنقولها. اش من الاول اش من الثاني؟ صبر نشوف. داك البنت دخلت علينا زعما كضرابي، صبر نشوف، نعاودو نشوفو داك الاول والثاني. قرات لينا هو هذا، وعندك هذا، وعندك داك الاول زين، داك هذا الامازيغي ولا اخر. عرفت داك الاخر اللي دويت انا، اخر نسيتو كيش راب، هذاك مول الدبدوب، هذاك دار ال drill عاود. انا عجبني خونا، انا نوريك شكون اللي عجبني. هذا هو اللي خسر، نسيتو حتى شنو دار هذا خونا هذا. باش نحقق النجاح ندير من كل ضربه وكنصي اسمع مو فروبك يقصي، من كل ضربه وكنصي.